لكن فما حوايج ما تتقالش، فما اخلاقيا ما تتقالش. شنو شوكه وما شوكه. انا نحشم مجلس تاسيسي كيف هكاك. فما قلة احترام. البلاد ولات تشوف انفلات في كل المستويات. مش هكاك نقاش، مش هكاك. هذه عينة من التونسيين الذين استاءوا من تدخل.